تعلن قناة الجبار في هذه الأيام وفي هذه اللحظات والآن عن احتساب هذا المطر شهيدا، لأنه نزل في مهرجان سجاد البصيري. كذلك سألني أحد الأخوة لماذا الجمهور قام بإغلاق الممر الذي بين المقاعد، فقلت له لكي لا يتسرب الشعر إلى خارج هذا المكان. كذلك وكذلك وكذلك هنالك أمنية، أتمنى أن تقوموا بقطع التدخين، لأن التدخين مضرا بالصحة كما وزير الصحة مضرا بالشعب العراقي الكريم. تعازي القوافي وزازلنا مع الحشد الشعبي. سألوا الحسد، سألوا الحسد، سألوا الحسد لماذا أنت حزين؟ فقال لأنهم لم يضعوا فوق سيني 3 نقاط لكي يكون الحشد. لازلنا في رحاب القوافي ولا زلنا في رحاب هدوءكم أيها الأحبة. المطر لا يمنعنا عن إقامة من صنع المطر في وجه الدواعش. المطر لا يمنعنا أن نقيم مهرجانا للأبطال. ها نحن نقف لك يا سجاد، وكلنا تقصير أمام تضحياتك وبطولاتك. الآن جاء دور شاعر مبدع آخر، شاعر إذا أردت جمعه فإنه جمع مذكر شاعر. سوف أقدمه على هيئة شعر عاجل، أكرر، سوف أقدمه لكم على هيئة شعر عاجل. قتل شرطيا عراقيا وأصيب متذوقين آخرين بجروح في انفجار قافية نازفة بالإبداع قام بتفجيرها المتهم بقتل المسامع مصطفى العيساوي، فليتفضل بذكر هذه التصفيق الحار. حياك الله ابو حيدر، حياك الله ابو حيدر. بسم الله الرحمن الرحيم. سوف يكتب يوم من الأيام على الحدود العراقية: أخي الزائر الكريم، تم استبدال الجواز العراقي بقراءة سورة الفاتحة لأبطال الحشد الشعبي. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أنصار الحسين، السلام على خدام الحسين، أخوتي أساتذتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هي 3 رسائل، وباختصار لأن الجو وإحنا بنصير جو خيمة، نعتبر خيمتنا هم جمهور الشعر الشعبي اللي موجود برا، فنخاف عليهم من المطر. بالبدء، أم شهيد سولفوا لي عن سجاد بعزوبيته، خاصة بالأعراس ووقفته. أم شهيد هذا مكان، أم شهيد تسمع هلاهل بالدرب، قاعدة ببيتها تنشد، تقول لهم يما سلامات، هاي الهلاهل هم شهيد ثاني؟ قالوا لها لا يمه، هذا فلان صاحب ابنك الشهيد عرس. يقول المرة لبست عبايتها وراحت للزفة ووقفتها، قالوا لها سلامات. يقول طلعت صورة ابنها، قالت له يمه خاف تقول هذا فلان مايل عرسك وابن عرف عدال 100. خاف تقول. قالت له يمه خاف تقول ها سجاد مايا العرسك وابن عرف عدال. النهر مكروه يوم الطبق ما ينكره من ذبل شفايف رقية. يمه وداعت الشيلة المربيته. خادم خاف تقول هذا فلان مايل عرسك وابن عرف عدال. مية النهر مكروه يوم الطبق ما ينكره من ذبل شفايف رقية. يمه وداعت الشيلة المربيته لا قلت له عليك ولا مصيته، بس كان يتمنى بزفتك موجود حضر صورته وديا وفيته. يمه وداعت الشيلة المربيته لا قلت له عليك ولا مصيته، بس كان يتمنى بزفتك موجود حضر صورته والدين وفيته. بس زعلانه يمه، بس زعلانه يمه ابني ما معزوم. بس زعلانه يمه ابني ما معزوم، خاف انك تتيه لمن طبيته كان على السواتر هسه جوا القاع وامه بكل خميس تروح للبيت. كان على السواتر هسه جوا القاع وامه بكل خميس تروح للبيت. هنيالك يا قاع بريحته الشمين وغمك يا هو ما توصل الريته. هنيالك يا قاع بريحته الشمين وغمك يا هو ما توصل الريته. البيت بلا ولد مرقد بلا زوار، وعرف ما يشور يندثر صيته. قالوا لها وبعد؟ قالت لهم هوس هوسه وحده واروح. قالوا لها قولي. يقول قابلت الولد العريس، قالت له يا بعد امك، يا بعد امك اعرف السالفه تغثك، يا بعد امك اعرف السالفه تغثك، ولكن ذمماني لو شفت عرسك اجيب صورته وتبوسك بخدك وضمالك واجب بيريته. اي ضمالك واجب بيريته. وسوف اقرا الرساله الثانيه لعلي بن ابي طالب عليه السلام. يقول لكم ريه من حبايبنا عندها وليد واحد اسمه علاوي. هذا الوليد دائما اذا واحد يصير عزيز مو يقول علاوي اعز من الهوى. دخلت عليه لقيته يقرا، قالت له يمه قواك الله عندك امتحانات؟ قالها اي والله وباكر عندي امتحان صعب ادعي لي. المرأة قالت وين الله ومحمد وعلي بن ابي طالب اللي يوفقك يا يمه. قعدت يمه الصب له شاي. يقول قرأ الولد، ويقول التاريخ علي بن ابي طالب الخليفه الرابع كرم الله وجهه. قالت له شلون؟ قالها يمه التاريخ يقول علي بن ابي طالب الخليفه الرابع كرم الله وجهه. يقول المرأة ميلة الشاي، قالت له انا امك، انا امك يا علي رابع مخلينا غم تاريخ ماسخ مسوينا. انا امك، انا امك يا علي رابع مخلينا غم تاريخهم ماسخ مسوينا. الزلمه سوالفه مو مال رابع دام يمه وداعتك ربعك مزغرينا. يمه وداعتك بس علي، بس علي الباقي صغار ما بيهم كبير يسولف الزينه. انا امك، انا امك والحكي اللي بشيلتي مبخوت، اسولف لك صفات اخاف ناسينا. الما شاف الحمد ما شايف القران، وعلى مثل الحمد لو قمنا صلينا. الما شاف الحمد ما شايف القران، وعلى مثل الحمد لو قمنا صلينا. مثل العار. ينذكر ما ينشاف. علي عد اليتامى العافية البينة، ولون الثوب يما لون الثوب ابيض مثل نيت القاع، الزلمة ملوحته تبين من الطينه، طوله 13 معصوم والعباس، وعلى اشتاف ابو فاضل مو خواتينا، طوله 13 معصوم والعباس، وعلى اشتاف ابو فاضل مو خواتينا، احن من حضنة امك وانت بالتابوت، واترب من علي بس علي مسوينا، تغث السالفة البيها بسمار وماي، ويكره كل سوالف غاث تسكينه. يمه يمه وروح ابوك البخت كسرة عود، اللي يبيع البخت ياهو اللي يجي هنا، الما عده علي تنترس روحه الشال، ما عده ابو الظل باردة سنينه، الما عده علي تنترس روحه الشاه، الما عده ابو الظل باردة سنينه، الخذوهن من علي ما لايقات الذاك، وعلي بيهم بخت بس علي مصينه، العركه الباته تبين من الهادو تكون الزلمة ملقى وما ترف عينه، العركه الباته تبين من الهادود كون الزلمة ملقى وما ترف عينه. يما المالهم بالبيرغ يدبشون، والرباط مدري منين لاقينه، يغبش عنده يشمله صباح الخير ويفزع الفجر حد ما يوعينا. علي الراد لوادم عقلها حسين، الله الله، بس حسين يفهم علي وتكوينه، كبيرة سوالفه كبيرة سوالفه، من كان آدم فوق من كانت الوادم سالفة الطينة، كبيرة سوالفه من كان آدم فوق من كانت الوادم سالفة الطينة. اللي يسولف عن علي لو نبي لو قرآن، مو تاريخ ماسخ مسوينه. والقصيدة الأخيرة ستكون من أهم القصائد، وأرجو الانتباه. القصيدة هي سجاد البصيري. الله. التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر.